السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. بالنسبه لهاد لي زيكزيرسيس هادو اللي كيبان لكم هنايا راه درتهم غادي تلقاوهم في البلاي ليست تاع لي زيكزيرسيس تاع الكالكول دانتيغرال. ودابا غندوز معكم على هاد ليكزيرسيس هذا. L'exercice 4 من l'examen national 2009 la section normale. نبداو على بركة الله. دونك في l'exercice قالوا لنا اون عطاونا واحد لانتيغرال اي وواحد لانتيغرال جي. قالوا لنا في لا بروميير كيستيون قالوا لنا فيريفي كو بور توت اكس ابارتيان ل ار سوف موان 3 اكس على اكس بلس 3 راه ايكال 1 موان 3 على اكس بلس 3. دونك اول حاجه غندير سوا باش تكون هاد الكونتيتي هادي نفيريفي ولا هادي ضروري خص يكون اكس ديفيرون دو موان 3. دونك سوا اكس ان ريال ديفيرون دو موان 3. مزيان. دونك هنا قالوا لنا فيريفي بان هادي قال هادي. كاين اللي غيبدا من هادي وغيحاول يوصل لهادي، وكاين اللي غيبدا من هادي وغيحاول يوصل لهادي. on a x على x بلس 3. انا غنبدا من هاد الاولى هادي ونحاول نوصل لهادي. شوفوا اشنو عندي هنايا. عندي هنا هاد الان هادي. دونك باش نلقى ان خصني نرجع الدينوميناتور والنوميناتور بحال بحال. خصني نرجع الدينوميناتور والنوميناتور بحال بحال باش نسامبليفي باش تعطيني ان. دونك اش غندير؟ غادي نمشي لديك الاكس اللي كاينه في النوميناتور، غادي ناجوتي 3 وغادي نقصها. هاد 3 راه ما كانتش عندي ولكن خصني نقصها ياك. شنو غندير؟ غادي نابليكي هاد لا بروبريتي هادي ا موان بي لو تو على سي. هادي شنو هي هادي؟ راها ا على سي موان بي على سي. دونك عطاتينا هي اكس بلس 3 على اكس بلس 3 موان 3 على اكس بلس 3. وهنا غنسامبليفي غتعطينا هي 1 موان 3 على اكس بلس 3. اما الا بغيتي تمشي من هادي لهادي غادي ترجع الدينوميناتور كوما وغادي تلقى هادي ساهله. مزيان. الوغ اكس على اكس بلس 3 راهي تيكال شنو؟ 1 موان 3 على اكس بلس 3. هادشي بوغ توت اكس ابارتيان ل ار سوف موان 3. نمشي معاكم لا دوزيام كيستيون. في لا دوزيام كيستيون قالوا لنا مونطري بان لانتيغرال اي راه كيساوي 1 موان 3 الين. لانتيغرال اي شنو هو لانتيغرال من موان 2 حتى لموان 1 تاع اكس على اكس بلس 3 دي دو اكس. دابا السؤال شنو هو البريميتيف تاع هادي البريميتيف تاعها ما عارفهاش. البريميتيف تاعها راه ما يمكنش نطبق لا ديفينيسيون ديريكتومون. داكشي علاش عطاونا في لا بروميير كيسيون نسامبليفيو هادي نستعملو هاد ديكومبوزيسيون هادي. دونك عطاتنا هي لانتيغرال دو موان 2 تاع موان 1 وغادي نرومبلاسي ديك اكس على اكس بلس 3 بالديكومبوزيسيون تاعها اللي هي 1 موان 3 على اكس بلس 3 دي دو اكس. مزيان. هاد الان هادي راني كنعرف يون بريميتيف تاعها هي اكس. مزيان. موان 3 فوا هادي شحال عطاتني موان 3 فوا 1 ياك. هاديك الان غنكتبها على هاد الشكل هذا هي اكس بلس 3 بريم. هانتوما غتعرفوا ليش درت كتبت بحال هكا. مزيان.
يلا شوفوا معايا دابا. يلا اشنو هي البريميتيف تاع ان؟ البريميتيف تاعها راه هي اكس. اكس راها يون بريميتيف تاع ان. هاد موان 3 شنو عندي دابا؟ عندي موان 3 في واحد الفونكسيون، ها هي موان 3 غادي تبقى فوا. دابا السؤال اشنا هي يون بريميتيف تاع هادي؟ الا رديتو البال هادي راه كتكتب على شكل بسي بريم على بسي دو اكس. اشنا هي يون بريميتيف تاع هادي؟ يون بريميتيف تاع هادي راه هي الالان تاع شنو؟ تاع لا فالور ابسولو تاع بسي دو اكس. علاش؟ لان لا ديريفي تاع هادي راه هي هادي. دونك اش عطينا؟ هادي هي الالان تاع شنو؟ تاع لا فالور ابسولو تاع اكس بلس 3. هادشي كيفاريي من موان 2 حتى موان 1. شنو غندير دابا؟ غندير ليماج تاع موان زا بار هاد لا فونكسيون موان ليماج تاع موان 2. دونك ليماج تاع موان زا غتعطينا هي موان زا، فيما لقيت اكس نعوضها بموان زا. موان 3 الان شوف اش عطينا؟ عطينا موان زا بلس 3 اللي هي 2 ولا فالور ابسولو تاع 2 راه هي 2. موان واش غندير دابا؟ غندير ليماج تاع موان 2 فيما لقيت اكس، ولكن رد بالك خصك دير موان. شوف لا ديفينيسيون شنو فيه. هذا هو لا ديفينيسيون تاع لانتيغرال. هو كندير ليماج تاع بي بار هاد لا فونكسيون موان ليماج تاعها، وملي دير الموان دير لي بارونتيز عافاك. دوك عطينا موان 2 فيما لقيت اكس دابا غنعوضها بموان 2. موان 3 الين هي راه تبان شنو؟ موان 2 بلس 3 راه هي 1 ولا فالور ابسولو تاعها راه هي 1 نيت. دوك عطينا موان زا ها هي، موان 3 الين 2 ها هي، هنا الموان مع الموان عطينا بلس 2 مزيان، وهنا الين 2 راه هي 0 دونك موان 0 بلا ما ديرها. دونك موان 1 بلس 2 راه هي 1، هي 1 موان 3 الين 2، وهي داكشي اللي قالوا لنا مونطري. الوغ لانتيغرال اي شحال كيساوي؟ هي 1 موان 3 الين 2. مزيان. نمشي معاكم لا troisième question. La troisième question قالوا لنا en utilisant une intégration par partie montre que l'intégrale i égale à moins l'intégrale g. أول حاجة on a l'intégrale g شنو هو؟ l'intégrale من موان 2 حتى لموان 1 تاع شنو؟ تاع ln 2x plus 6 d2x. شنو قالوا لنا؟ en utilisant une intégration par partie. Donc خصنا الفورمي تاع l'intégration par partie. الفورميل تاع l'intégration par partie هي هادي اللي كتبان لكم هنايا. l'intégration par partie هي لا فورميل هادي. وإلا بغيتي تخدم بوحدك ها هما لي زابليكاسيون، وكاين هاد ليكزيرسيس هذا. مزيان، نرجع معكم دابا لا بروبريتي. دونك باش ندير l'intégration par partie خصني هاد l'intégral جي، هاد لانتيغرال جي خصني نكتبو على شكل شنو؟ على شكل البرودوي تاع دو فونكسيون. غير هنا عندي الفاريابل هنا اكس وهنا تي راه بحال خصني هاد الين 2 اكس بلس 6 خصني نكتبها على شكل البرودوي تاع دو فونكسيون. مزيان. دونك اول حاجه اون ولا اي اون الين تاع 2 اكس بلس 6 راه هي 1 فوا الين تاع 2 اكس. اول حاجه بدا خص تبان لكم هاد الرومارك. دونك عندي هنا راه عندي البرودوي تاع دو فونكسيون. مزيان، دابا خصني ناخد وحده هي او دو اكس وخصني ناخد وحده اخرى هي في بريم دو اكس. سيبوا لي باش يبان لكم هادشي مزيان. دابا هاد لي فونكسيون هادو خصني ناخد وحده هي او دو اكس وخصني ناخد الاخرى هي في بريم دو اكس. دابا السؤال فين هي اللي غناخدها او وفين اللي غناخدها في بريم. هنا غيجي الدور تاع ديك الكلمه تاع القيس.
ارك طونجونت الريسيبروك تاع طونجونت الالين بولينوم اكسبونونسيال لي فونكسيون تريغونوميتريك اللي هي السينوس والكوس والطونجونت. هاد الابيس اش كتقول لك؟ كيقول لك ملي يكون عندك جوج البرودوي فين هي اللي غتاخذ الاولى؟ غتمشي في هاد لو سونس. هنا شنو هي هاد هاد ان هادي راها بولينوم دو دوغري زيرو وهادي راه هي الالين. دونك هنا شكون الاول؟ هنا الالين ولا بولينوم؟ لا فونكسيون الاولانيه في هاد لو سونس هي الالين. دونك غناخذ هادي هي او. دونك غندير هنا اون بوز. غادي ناخذ او دو اكس هي شنو؟ نحاول نكتب لك باش يبان لكم داكشي مزيان. غناخذ او هي الالين تاع 2 اكس بلس 6 وغناخذ في بريم هي شنو؟ هي البولينوم حيت هي الثانيه حيت الالين سابقه. داكشي علاش خديتها هنا في بريم. غناخذها هي البولينوم دو دوغري زيرو اللي هي ان في هاد الحاله. الوغ شوفوا معايا في بارتي شنو خصني هنايا. خصني او بريم دونك ديك او خصني ندير لها لا ديريفي وديك في بريم خصني نلقى ديك في مزيان. دونك لا ديريفي تاع هادي هي لا ديريفي تاع 2 اكس بلس 6 على 2 اكس بلس 6. هادي شحال غتعطينا؟ هادي غتعطينا هي 2 على 2 اكس بلس 6 ومن بعد راه ممكن نسامبليفي نكمل هنا الكالكول ممكن نسامبليفي ب 2. دونك غتعطينا هي 1 على اكس بلس 3 مزيان. وهنا في بريم اشنو خصني في. دونك اشنا هي لا بارمي لي فونكسيون ولا هي الفونكسيون اللي غنديريفيها وغتعطيني 1 راه هي اكس. دونك نخلي هادشي ونحاول نكمل الكالكول هنا. دابا عاد غنطبق الفورميل تاع بارت. غندير هنا الور دونك لانتيغرال جي اللي كيساوي لانتيغرال من موان 2 تاع الموان 5 تاع شنو؟ تاع الين 2 اكس بلس 6 تولي اكس. يلا اش غندير دابا؟ اش غنابليكي دابا؟ بارت. دونك اش كندير هنا؟ كندير او فوا في. ها هي او فوا في. ها هي في. دونك نقدر ندير في فوا او. دونك غتعطينا اكس الين تاع 2 اكس بلس 6 موا. هاد الموا منين جبتها؟ راه كاينه في الفورمي. ها هي موا لانتيغرال من موان 2 لموان 1 تاع شنو؟ تبعوا معايا مزيان شنو كاين في الفورمي. كاينه او بريم فوا في. هادوك اللي لقيتي هنايا البرودوي تاع هذا. دوك اش غتعطيني هنا ملي غندير لهادو البرودوي غتعطينا اكس فوا هادشي غتعطينا هي اكس على اكس بلس 3 وما تنساوش ديروا اكس. نتمنى هادشي يكون مفهوم وواضح. دونك او بريم فوا في ولا في فوا او بريم راه هي هادي مزيان. اش غندير هنا؟ ديما ملي ندير هادشي صافي اش كندير ليماج تاع البور الفوقاني موا ليماج تاع البور التحتاني. دوك اش غنمشي نحسب؟ دوك غتعطينا موان الين. علاش قلت موان؟ لان عوض اكس بموان 1 غنعوض هنا. اش غتعطينا؟ 2 في موان 1 اللي هي موان 2 بلس 4 بلس 6 اللي هي 4 موان شنو؟ ليماج تاع موان 2. دوك غتعطينا موان 2 الين. دوك غندير 2 في موان 2 اللي هي موان 4 بلس 6 اللي هي 2 موان. وشنو هو هذا؟ شوفوا معايا شنو هو هذا. هذا راه هو لانتيغرال اي. هو هذا لانتيغرال اللي كاين هنا. دونك موان ها هي موان ها هو لانتيغرال اي. مزيان. دوك غتعطينا هنا موان الين 4 الموان مع الموان غتعطينا بلس 2 الين 2 موان اي. قالوا لي في لا كيسيون هنايا في لا كيسيون 3 اون نوتيليزو اون انتيغراسيون بار مونطري كو جي ايكال موان اي. قالوا لي مونطري كو جي ايكال موان اي. دونك شحال خصني نلقى هادشي كيساوي؟ خصني نلقى هادشي ايكال 0 نشوف واش بصح ايكال 0. دونك عطينا هي موان الين 4 وغنطبق واحد لا بروبريتي تاع الالين. هاد الجوج غطلع هنا الا عقلتو عليها. هي ار الين اكس ضروري هنا خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف. شحال كتساوي هادي؟ هي الين تاع اكس على بيسونس ار.
ودوكا تعطينا هي إلين تاع 2 أو كاري اللي هي 4 موان إي. إوا غتمشي هادي مع هادي غتبقى لنا هي موان إي. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.